يا ربي شنو هادشي، يا ربي يا ربي شنو هادشي، يا ربي الله ياخذ الحق، يا ربي يا ربي. زكي ياك لاباس مالك؟ زكي مالك ياك لاباس، ياك لاباس، شنو واقع؟ هادي الاخرى ديالي يا ربي السلامة. واش نعيط لك الطبيب ديالك؟ لا ما تخافيش، ياك الله رحيم بينا اكثر من والدينا. الله رحيم بينا، ولكن حتى حنا لا انا ولا ولدك ما ساخينش بيك، وهادي ماشي هضره اللي تتقولها. انا عيط على الطبيب. لا، اللي خلقكم ما ينساكمش. حاجة وحده نوصيك عليها، تهلاي في راسك بديك الجنين، كوني مرا ونص. لا ما تقولهاش، ما تقولهاش حبيبي. ولمن غتخليني انا ولا ولدك؟ لمن غتخليني في هاد الدنيا وخوتك اصلا ما تيحملونيش؟ ما تخافيش، انا خليتك باش تعيشي انت والوليد ديالي. شوفي حاجة وحده اللي نطلب عليها، الوصية تيدير 18 عام تحليها. عافاك خويا، انا تابعني الحفلة قدا قداش، ودخول مازال ما بغيتش يموت. انت كتفكر غير في الحفلة، ما سمعتيش كذا الوصية ما تحل حتى 18 عام. شحال نبقاو نتسناو 18 عام حتى تحل الوصية؟ شوف اللي عنده قالبو الصغير غالي، انا عارف اش غندير، هو بين ليا. شوف سير انت الحفلة انا باش ما كنقولش صافي. لا زكي، لا زكي، لا زكي، زكي، لا حبيبي، لا، لا زكي، لا، لا زكي. يلا خلاص تحنجر وغبر، راه المرا غتجي. مالك كدير داك الشوفات؟ ما عجبكش الحال شتك كتخنزر. واش ديك ماما مابقاش كنبغي نمشي معاك، اش كتعدى عليا؟ معدية عليك، كنت شفت حتى الخبز اللي معدي عليه، شوف عا حنكك شحال عامر. صافي اللي بالك اجدة. نوض تهز على المرا جات. السلام، عرفتك انت اللي جيتي. وعليكم السلام، كي دايرة امي حليمة؟ لاباس عليك؟ بخير؟ لاباس بنيتي الحمد لله. اهبط هذاك الكنز واجي بعدا انت جبتي شي فلوس؟ وامي حليمة خلينا غا نستفتحوا بعدا، ارجع في العشية ونعطيك الفلوس. هذاك الشيء اللي كان عندي راه داه ليا المسخوط في الصباح. لا لا لا، اري غا الفلوس وديه، راه شحال من وحده باغاه، غير تليفون ويجيو كيجريو. وصافي امي حليمة دعي معايا غير بالتيسير، يجي واحد الرزيق ونتهلا فيك وفيه. وسيري الله يسهل عليك، المهم غتهلاي فيه. الا خدم مزيان غنتهلا فيك وفيه. وها انت سير ودير عقلك وخدم مزيان، فاش ترجع عشية تلقاني مدايره لك البيض اللي بغيتي. صافي؟ واخا جده، عندكش تكذبي عليا بحال ديما؟ ياك البرهوش انا كنكذب. لا لا راه كيضحك معاك، يلا نمشيو. زيد يلا نمشيو. يا ودي قالت لك ادى لها كلشي، الرجال ديال اخر الزمان، خدمة تاعس بسعد الناعس. عبدو ماما مالك؟ كنموت وليدي، هاد الحرق ما بغاش يفوتني. علاش ماما مابقاش عندك الدواء؟ وليدي الكينه اللي كنشربها كتهمد ليا الحريق، سالت ليا البارح وليدي. ما تخميش اميمتي، الدواء انا غنجيبو ليك، ودابا صافي جا الوقت باش نخرج نخدم ونعاونك في المصاريف ديال الدواء. لا وليدي انت باقي صغير على الخدمة والزنقه خايبة، وهاد الحرق اللي فيا ولدي دابا يفوتني. لا لا ما نقدرش نشوفك كتألمي وما ندير والو، راه انت اللي عندي في الدنيا. وليدي عرفتك وليتي راجل، ولا خايفة عليك والوقت ولات خايبة. ما عندك اميمتي مناش تخاف، راك ولدتي الرجال. واكي هكا كاز ديال المشروب. اجي انت عندي هنايا. عرفتي لما ما جبتيش 200 درهم غتاكل قتله ديال العصا. وسير قولها لجدك غتشوف شي حاجة كثار منك. واخا خالتي. واخا خالتي وباقي كتفرج فيا. سير راك عارف فين كاين السطل، وسير هزو سير مسح هذوك الشقفات. عارف. واخا نبان ليك ما عندي كسار والدنيا هانية، واخا نبان ليك راني وسط البشر الدنيا خالية، كنت في اتجاه وتقلب المسار لجهة تانية، بقيت بلا ناس توحشهم البصر الناس الغالية، اختفى الاثار وبقاو غير الصور. انت ما بغيتيش انك تحرم من الاولاد. 10 سنين وانا مزوج ما كاين لا ولاد لا والو. ولكن انا دقطع من الحرمان بزاف ديال الحوايج ما تحرمتيش منهم انت. ولكن راه بجوجهم عندهم نفس المذاق. اسمعني يا المعلم، الحرمان كله مر، ومع ذلك خصنا نحمدوا الله ونشكروه، حيت حتى واحد ما كيزيد رزقه على الله. كيفاش زعما؟ وان تعدوا نعمه الله لا تحصوها. انعم الله علينا بزاف ومقسمهم علينا بالعدل وبالحكمة وبالتساوي. انت لا جينا نشوفوك دابا راه عندك جميع النعم كاملة مكموله. شنو هو؟ واخد حقي كامل؟ واش تطنز عليا ولا شنو؟ ما اقتنعتيش ياك؟ واخا سيدي غنحسبوا نعم الله 30 نعمه، واخا هي لا تعد ولا تحصى، غنلقاو كل واحد واخد 30 ديالو كاملة مكموله، غير هما مختلفين. مختلفين؟ كيفاش مختلفين زعما؟ مختلفين يعني واحد عنده 10 مال، 3 صحة، 7 زوجه صالحه، 8 راحة بال، 2 عمل. شحال ولاو هادو؟ وغتلقى واحد اخر عنده 2 مال و10 بانون و3 زوجه صالحه و5 صحة، وهكا ربي تيفرق الارزاق ديالو. فهمتك، ولكن الله علاش مفرق الارزاق والنعم وخلى شي محروم وشي عنده؟ والمعلم وهذه هي حكمه الله في الارض ديالو. ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الارض. وما تتقاداش يا صاحبي، خلينا نكملوا لك هذا الموطور هذا البرويطه هذه تمشي بحالها. وهذا الوقت حتى واحد ما تيبغي الحقيقة المعلم. شحال توحشتك يا الميمه، شحال. تبارك الله عليك السي يوسف، لقيتي الطوموبيل. ويلي تخافش عمو، ما عندي ما نتسالك. هاك عشيري ساهل. الله يعاون عمو. وتهلا في راسك يا يوسف. لا حول. مرحبا بك الحاجة. مرحبا بك الجنة لاله حليمة. مرحبا بك وليدي. شكرا خالتي. نهار كبير هذا. الحاجة سمحي لي واحد الدقيقة أنا جاية. خذي راحتك. أنا على هاد الفضيحة اش كاين؟ شكون هادو؟ هادي غير الحاجة حليمة جاية تخطبك لولدها. شحال مرة قلت لك أنا ما باغاش نتزوج وأنت عارفة كنبغي واحد الإنسان، واش كتفهمي من الشينوية؟ ما باغاش نتزوج، حنا غنخلوك تبع هذاك الشكار، والله إلا ديتيه. نور قضية فيها شماكرية، نوض نمشيو بحالنا. نوض نمشيو بحالنا. اسمع الخل على ودنيك. نوض. دابا غتقولي لي ما يخرجوا من هنايا ولا غنوض نجري عليهم؟ ويلي على شوها. علاش بنتي غتجري علينا؟ سمحي لينا بزاف حنا غلطنا في العنوان. لا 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 الحاجة ما تديش عليها، راه باقا صغيرة ما كتعرف والو. يلا وليدي يلا يلا زيد زيد زيد. الحاجة الله يرحمك الوالدين راه ماشي معاك عاد تعالي. تيبت الحرم دايرين فيها افلام هنديه الشمكار، والله لا ديتي. ودابا نشوفوا هذاك الشمكار اللي ما عاجبكش غادي نتاخذو بزاز منك. ويلي بحدي كتغالي معايا وتديرني بعدا كتصفية. شكون؟ شكون هذا اللي جا؟ السلام عليكم الحاجة. وعليكم السلام سيدي. معك البوليس لاله، واش ممكن نهضر معك شوية؟ البوليس؟ فاش غتهضر معايا؟ واش ممكن ندخل، عندي شي أسئلة بغيت نسولك. واخا تفضل اسيدي. شكرا لاله. عبدو عبدو عبدو. عبدو عبدو عبدو. ياك لاباس وليدي، شنو واقع؟ ما كاين باس الحاجة، ما عندك لاش تخلع، جينا نسولو شي اسئلة بالخصوص بنتك مريم. ايه واخا سول. بنتك في السعودية ياك، شحال هادي ما دخلت للمغرب؟ ايوا هادي راه تقريبا فوق 14 سنة ما شفتها. علاش؟ واش ما كانش تتواصل معاك؟ وللاسف الشديد بنتك الله يرحمها، هادشي علاش جينا عندك، الله يصبرك. لا اله الا الله محمد رسول الله. ايوا واش غنقول لك، الله يرحمها اللي دارت علاش ترحم، كبري وقري في الاخر لصقت في الشمكار، جابت ولد وسمحت ليا فيه وخلاته. حاجة زعما بنت ما بقاتش فيك وراه كبرتك زعما. من طبيعة الحال بقات فيا، ولكن هي اللي اختارت ديك الطريق، وديك الطريق كانت ديما كترجع وبزاف د الحوايج، ويكفي ما سمعت عليها. ورا ديك الهضرة اللي وصلت لها الحاجة على بنتك راه بصح، بنتك كانت خدامه مع عصابة كبيرة تيهربوا البنات للخليج، وحنا شاكين بلاد العصابة هي السبب في الوفاة ديال بنتك، وحنا راه دايرين التحريات ديالنا وان شاء الله راه ما تكون غير الخير. اسمع ولدي، انا ديك البنت اصلا انا خرجتها من الحالة المدنية، وما كتشرفنيش تكون بنتي، وما تبقاوش تجيو عندي الله يرحم لكم الوالدين. علاش الشيطان الحاجة؟ راه كما كان الحال كتبقى بنتك. حتى اصلا وليدي ما عارف والو، خلي داك الجمل بارك، يكفي داك المونتيف اللي خلاتو ليا الله يرحمها. المهم سمحينا الحاجة، جينا عند في هذا الوقت وضيعنا لك وقتك، تنعتذر منك بزاف. بارك عليا وليدي، صافي اللي فيا كافيني. واش مسيحه؟ سير صاحبي من اللبسه وانتوما كتعشوا هنايا صاحبي. سير مالك اخويا قمعتي، انا بغيت نمسح لك الطوموبيل. سير اخويا، ماش مسح ليا ما نمسح لك اخويا. سير الله يسهل عليك، سير الله يحفظك. ها هو غادي كما دوك الفلوس اللي عطيناهم ولا يغنيوني. ايه وشي دابا وحنا ولينا في البساله. باروس غنقول لك جوج كلمات فيا ما نضيع معاك حجرتي، ودابا سير بحالك. يا ربي شوف من حالي يا رب، عييت من الصباح وانا كندور ما لقيت لا خدمة لا والو. الوالدة خليتها بوحدها، الله اللي عالم بها مسكينه، ما عرفت دابا شنو طاري ليها. خصني نجيب لها الدواء في اقرب وقت، ولا ما جبتوش ليها غتضيع ليا من بين يدي، وغا هي اللي عندي في هاد الحياة. خصني نخدم ضروري، خصني نخدم. ما عرفت من خونا جا ريح تما، كون بغا يزاحمني في كرو. لا لا، خصني نمشي نقلقلو. خو اش كديروا هنا؟ دمالو ما كيجاوبش. قال لي هذا عاوتاني في الحساب. خويا مالك شنو واقع؟ مالك اخويا واش عندك شي واحد؟ خويا اللي فيا كافيني، اللي فيا ما نهضر راسي. مالك اخويا قمعتيني هاد القمعه كاملة؟ انا غير سولتك، الا كنتي محتاج شي مساعدة نعاون خويا. خويا ما عندي ما نخبيلك، خاصني شي خدمة، الوالدة مريضه في الدار، خاصني باش نجيب لها الدواء. اش غنقول لك اخويا؟ انت بنتي ولد نقيقي ماشي ديال الزنق. هكا البركة، خذ بال الوالد الدواء، ولا بغيتي تقدجي عندي نتعاون انا وياك هنايا، ولا تشاركنا نقسمو. الله يحفظك خويا، عمرني ننسى خيرك. نوض نوض اخاي، دابا انت سير، راه واحد خيتي جاية بلا ما تبقى تسمعنا في الهضرة. نوض. واش انت مخلي الخدمة وجالس مجمع ليا بحال العيالات؟ ها راه كنت خدامه. لا باين عليك الخدمة. شحال صورتي؟ شوفي تبارك الله شحال صورتي. ودي يا ودي، اجي قولي شكون هذاك الدري اللي كنتي كتهضر معاه؟ داك الدري صاحبي ولد الحومه. ولد الحومه. قولي ما يبغيش يخدم معانا. لا لا، داك الدري غينساه، باقي كيقرا ما تخليهش. ما قراو حتى الاولين. سير سير ولدي تخدم، سير الله يعاونك سير. سي اسماعيل، طوموبيلتك هي واجدة. ماضي يا المعلم؟ ماضي. سير démarre. شبان لكم الدراري فاش بحال اليوم؟ ويا خو الجو سخون. نتبحروا وكا خصنا شي صريف. دراري جاب الله باش نتبحروا. انت كيفاش ال plan ياك ما بانت لكش 4000؟ هادشي شمن 4000 بان ليا واحد خونا ثالث. او تا واش من هاوتا الدراري باينة فيهم كلمة. اش بان لكم نشقوه؟ وهي اللي فيها. مالك عشيري باغا تدوز بها مش خلص الضريبة ولا شنو؟ انا ضريبة اخويا راه ما عندي والو. شنو هو؟ طلع داكشي اللي عندك وانت كتفرطط بحال شي دجاجه. واش مني جا يدخل عندنا الحومه بلا ما تميزي. صافي الدراري الله يرحم الوالدين خلوني نمشي في حالي. الدراري هاد خونا هذا طولنا مع العربية قلبو. فين صاحبي؟ واك ما جبتيش ليا البياسه، وراه الطوموبيل واقف عليها مولاها. يلا صاحبي واش انت عاد تطلع لكازا؟ يلا صافي. مالكم معاه؟ عمي راه كان معانا ودنا فلوسنا. بصح هادشي هذا؟ لا عمي راه كيكذبوا، راه هما اللي بغاو يديو لي فلوسي. اجي شوف، سيروا في حالكم بعدو منه. واش ما تسمعوش؟ سيروا في حالكم. احنا غاديين وانت اقل علينا. وما تتحشمش تتصنطحوا في وجهي. سير عمي تيجي شي نكت الوالد. يلا الفرده نمشيو. هاي على صفر الكماره، هادو فين تتعرفهم؟ عمي راه ما كنعرفهمش، راه كنا غادي وبغاو يديو لي فلوسي وهربت منه. ياك بعدا ما داولك والو؟ اش عندهم عمي ما يديو لي 10 دراهم اللي عندي كنت باغي نجيب بها الدواء. ويلي على 10 دراهم تجيب بها الدواء، هذا كاين شي دواء بشي 10 دراهم؟ صحابك عمي كان كتب عليك. هاي ترى عندك كاينه هنا دايرة 270 درهم، واش هاد 10 دراهم ما ديكش حتى في طاكسي الصيدلية. هاد الدواء هذا ديال من؟ وانت فين تتسكن؟ اش جابك هنا؟ عمي راه الدواء ديال ماما وكنسكن في الشلالين، وهاد الصباح خرجت باش ندبر ليها على الدواء. خارج تدبر ليها على الدواء؟ فين هو باك؟ با راه ما كنعرفوش، ومن نهار عقلت على راسي وانا مع الوالدة. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. زيد ولدي في الطريق وعاود ليا زيد. شريفه شديري انتي هنايا؟ والو سيدي كنبيع كنينكس. شوفي لاله غنمشي غنضرب طويره وغنجي، الا جيت لقيتك هنايا غادي نديك. واخا سيدي هي الاولى نمشي بحالي دابا. غنضرب دويره نجي نلقاك هنايا غادي نديك. يلا سربي سربي سربي، يلا حيدي من هنايا. ماما انا جيت. ماما ماما وماما ماما نوضي نوضي، انا جبت لك الدواء فيقي. وماما نوضي راه قلعتيني. ماما ماما وماما نوضي عافاكي. ماما جيت يا ولدي. ماما راه خلعتيني عليك. كسحبك وليدي مت. ماما راه خلعتيني وبزاف، صحاب ليا وقعت لك شي حاجة. كنت يا وليدي من الصباح بغيت وليدي عكست الماء نشرب وما لقيت لي مدو ليا. صافي اميمتي انا جيت وجبت معايا الدواء. لا ضحكي. جبتي الدواء وكي درتي ليها؟ والدواء غالي. قصة طويلة الوالدة، من بعد نعاود لك. غنوض نجيب لك بعدا كاس الماء عتقي به. زيد ما شفتك مش تربح، زيد قدامي زيد. زيد قدامي تحب، زيد قدامي. ام حليمة، ام حليمة واش انتي هنا؟ مالكم ياك لاباس؟ شدي ولدك. مالك عليا؟ من الصباح ما صورنا حتى لعبه، وحتى البوليس جراو علينا. اليوم يقتلني الراجل ما دخلت والو. مالك هاك حال العفطه؟ اش درتي عاوتاني؟ جدي راه ما درت والو، الناس مابقاوش كيصدقوا. ما بقاوش كيصدقوا وانا انت نهار كامل مقابل ليا اللعب. دوز وكتجلس، انا غنتفاهم معاك غا بلاتي. والمهم انا مشيت. كيفاش انا مشيت؟ اجي لهنا، اجي طلعي، ما تخلصينيش. لا زين خدمتو هاد النهار طلع عندي خاوي. خاوي وليني عا بلاتي عليك دابا ندريسيك. غدا غتلقايه هو هذاك، بالحق غتحطي ديال اليوم وديال غدا. المهم انا ماشي شغلي يدريسي ولا يدريسيك، انا المهم غدا نلقاه واجد. يلا تهلاي دابا بسلامه عليك. نوض عندي حتى داك بيض العينين، نوض لهنا. والله جدتي من الصباح وانا خدامه، انت شوفي يدي طابو بالمسيح. انت كتوريني ديك طابو بالمسيح، فين هي هاد الفلوس ملي كتمسح من الصباح؟ نوض اجي لهنا، نوض بعينك بيضين، نوض اجي هنا، راه ما قاداش نوض الكابيه ضارني. زين دابا حنا كنا كنلعبوا، واش انا مصيفطك تخدم ولا مصيفطك تلعب؟ والله جدتي كنت كنخدم جدتي. فين كتخدم؟ فين؟ اجي لهنا، اجي لهنا، اجي. باقي دير هكا، باقي دير هكا، باقي دير هكا، هذا اخر مرة. هاك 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 هاك. صافي اخر مرة جدتي. لا عاود وانا نعاودك، عاود وانا نعاود. هادشي اللي كاين ماما. الله يكثر خيره، باقي الخير في الدنيا ولدي. امين امي. هاكي بعدا شربي دواك هو الاول، وراه دبات سردين وجوج خبزه جابهم من الله كيكولها. هاي جبتي حتى العشاء، وسعدي بولدي ولا راجل ونعول عليه. ياك يا انا ماشي راجل. شوفي الصحة تبارك الله، وان شاء الله غنخدم ونبين لك. عارفه الرجولة من الطفولة. ياك ماما شاده فيا، بلاتي بعدا نوض نقاد ليك هادشي ونجيب لك تاكلي. الكمال على الله ونعم بالله. الله يرضي عليك ولدي. امالك يا هاد الراجل، شفتك كتخمم ما عجبتينيش. لا والو، راه غير تلاقيت مع واحد الدري قبيلة وبقى فيا. علاش مالو؟ اوديش غادي نقول لك، باقي صغير مسكين وهز هم كبار منه. قال لك خارج يشري لمو الدواء وما عنده تا ريال. وباينه غتكون شريتي ليه كيف ديما، انت تشري ليه من هنا ويمشي يبيعو من هنا، راه ولاو دايرينها قاعدة وخدمه. لا راه ما بايناش عليه، راه ماشي بحال الدراري الاخرين، باينة مسكين ظروفه خايبة. وتقتي بيه زعما؟ لا راه الدري زوين، من وجهه باين دري زوين الصراحة. ما كرهت شي وليد بحالو، نربيه ونعلمو الصنعة والله. ما تقلقيش مرتي العزيزة، راه انت فيك كلشي. كل مرة كتبقى تهضر بحال هكا، راه ربي اللي ما كتبش لينا الاولاد. شحال من مرة قلت لك سير تزوج وانا نخطب لك، وانت اللي ما بغيتيش. ما تبقاش معذب راسك معايا. ويلي بصح غتخطبي ليا وتزوجيني وديري ليا العرس، راك انت مرتي العزيزة واش انا نلقى احسن منك؟ وكول دابا طاجيني برد شويطينه. هاك الخبيزه، هاي بسم الله. وجده وعافاك سمح لي غير هاد المرة، وعافاك اخر مرة، والله ما نعاود نخليش غير هنايا. وهنيني عافاك جده، انا مزاوج. بقى تما باش تعرف بحق الخدمة، نقول لك سير تخدم سير تخدم. يرحم لك الوالدين جده، عافاك فيا الجوع، الله يرحم لك الوالدين. ابقى تما، ما كاينه لا ماكله لا نعاس، باش نعلمك يا مسخوط الوالدين. يرحم لك الوالدين، عافاك غير هاد المرة، عافاك. وهنينا خليني نكمل فيلمي. بالك بلي المرة الجاية غنجيبو معنا البوليس. مرحبا في اي وقت استاذ. ماما انا جائع، ماذا تريد ان اكل؟ ماذا اريد ان اكل؟ ماذا اريد ان اكل؟ سمع سعد انا التفاحة لذيذة ومفيدة. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. ديما في هذه الحالة الخاينة ما بغاش يحشم. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. أجوا وليداتي، أجوا وليداتي. كنقول لكم ما تبقاوش تجلسوا حدا الخاينة هذا ما يكون في هذه الحالة هذه. ومال هاد خاينة هذا كي جاك السلامة وزيدوا فين تعطلتي؟ شحال في الساعة هادي؟ انت كتسولني هاد السؤال فين تعطلتي بحال تقول راك توحشتيني. وعيق واحد شوية، عيق واحد شوية، هادشي راه بزاف. واش باقي ما مليتيش من هاد ال disque هذا؟ و20 عام وانت كتعاودي فيه. تنعاود فيه؟ انا عييت، مليت من هاد العيشة هادي. نهار كامل وانا كنضرب في التماره وانت كضرب ليا الطاسه مع راسك. اي كنضرب الطاسه مع راسي وفي نفس الوقت مقابل لك الدراري، هذا داخل خارج عليا الطواليط بحال تقول فيه سريسره، وهذيك البزغوطه ديالك من الصباح وهي كتفركل ليا فوق راسي. ودابا هاد الهضرة ما عندنا ما نديرو بها. المدام الثانية راهي سالات، اري دبري عليا. انا ما عندي ما نعطيك، نوصي نخدم بحالك بحال سيادك. حتى البرهوش ما صور اليوم والو، والبوليس جراو علينا من البلاصة ما خلاو حتى شي واحد. حتى من البوليس جراو عليك من البلاصة. دابا واش كتفلاي عليا ولا شنو؟ انا غنشري هاد القرعة هادي. هضري هضري، غنشري هاد القرعة باش غنشريها انا. حيت سير تجلس انت بحالك. كتوخي عليا ولا شنو؟ انا نبقى مقطوع دابا انا. وهضري راه كنهضر معاك، هضري. نبقى مقطوع انا. موضي طلع عليك الشي اللي عندك، طلع عليك الشي اللي عندك، ما تبقاش تحمقيني. انت يا مهمتي يلاه دوقه وردي عليا. باين زوين، ياك ما تكون طيبتيه نتايا. شنو نقدر نطيب حتى بيضة؟ كضحكي عليا. بنين زوين، عجبك؟ زويون. هاك هادي من عندي. الله يرضي عليك ولدي. امين اميمتي، ما حدني انا عايش حتى حاجة ما غتخصك. الو شيماء. الو لاله حليمة، ياك لاباس؟ اودي غير خليها على الله. البارح تكرفس عليا الراجل وضربني. شنو هو ضربك؟ اختي انت اللي ساكت عليه، هذاك راه خاصو يتربى. اودي اش غادي ندير ليه؟ راه بيناتنا الولاد هما اللي مصبريني عليه. ارمي عليك المرض وزيدو انت ياك خدامه وصلت على النبي، وفي الاخر ضربي تماره هو يدي لك النص. ايوا زوينة هادي وزيدها بالضرب، خايبة وتهبش. المهم راه ما نقدرش نجي اليوم، خلي حتى الغدا الا وليت شوية. وراه هادشي كله داروا البرهوش، ولاني ما تخافيش انا عطايته وبيتو في الطواليط باش يعاودها عاوتاني ونزيدو كثر. هو السبب. كون خدم بحال ديما ما غنطيحوش في هذا المشكل. يلا بسلامه بلا ما نطول عليك. يلا بسلامه بنتي شيماء، الله يسهل عليك ويشافيك ويغلبك عليه. زوينة هذه، انا هادشي كلشي داروا البرهوش. يوسف، وا يوسف، يوسف خرجتي علينا. يوسف صافي انا فقت. زيد البن، زيد ما شفتك ماش تربح. زيد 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 السلعة الناقصة، زيد وجه النحس. دابا صافي عجبك الحال البرهوش يا وجه النحس، خرجتي النهار خاوي والمراة خرجتي عليها بقتله العصا، الله يخليها تريكه. انا جدر ما درت ليها والو، اصلا انا هاد العيشة كاع ما بقات عاجباني، لا ماكله لا شراب، العصا ليل ونهار. بالسيف ماما تكون هربت منك. هاي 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 على الدراري تيغوت عليا ويهز يدو، وانت تعالى ضربني احسن. انا عيت ما نصبر، واش انا حيوان تبقاي تخبطي فيا ليلة ونهار؟ اصلا هذا وجه عمرك تعاودي تشوفي، انا نخوي لك الدار باش تهني ونتهنيك منه. اجي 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 هنا البربوش، اجي سيري لا عندك مشي بلا رجعه، واصلا لا رجعتي انا نعرف ما ندير لك. يلا غبر. عبدو ولدي شك فايق بكري، فين غادي؟ في نظرك ماما فين كون غادي؟ غادي خدام. خدام؟ علاش ولدي البارح لقيتي شي خدمة؟ ماما عرفتي الدري البارح اللي عطاني 10 دراهم قال لي اجي نخدمو انا وياك ولا صورنا نقسموه. غتمسح الطوموبيلتك بحالو. ولدي هاد الخدمة راه صعيبة عليك وراه ما تقدرش عليها. حتى حاجة ما صعيبة المهمة، الحاجة الصعيبه هي تمد يديك الناس وانت باقي بصحتك. صافي ماما خليني نمشي نخدم راه تعطلت. بصحة ولدي كلامك معقول، وسير الله يسهل عليك وحضي راسك. امين ماما الله يشافيك ليا يا رب. شكون اللي كيدق علينا في هذا الصباح؟ ما عرفتش ماما، انا نمشي نشوف. السلام عليكم. السلام عليكم. شكون ولدي؟ هذا هو الراجل ماما اللي عاودت لك عليه البارح. السلام عليكم لاله. لاله كيف بقيتي؟ شوية سيدي الحمد لله، واليوم حسن من البارح. البارح عاود لي ولدك عبدو. مسكين تيتقاتل مع الوقت. انا الصحة خانتني، اما قريته هي الاولى، والله يرحم بها الوالدين عاونتيه البارح. امين لاله. المهم جيت وجبت لك معايا شي بركة الا قبلتي عليا، وحاجه وحده بغيت هاد الوليد يخدم معايا الا كان ممكن. انا راه تندير الميكانيك، ولا بغى يخدم معايا في la mécanique يتعلم الصنعة ومن هنا يعاونك ان شاء الله. انا ما عندي ما نقول لك، نشوفوا واش غادي يقول عبدو ولدي. اش قلتي؟ شنو بان لك ولدي؟ تمشي معايا؟ عمي نمشي معاك. اسمع ولدي ما تخافش، انا غنديرك اكثر من ولدي وغنعلمك الصنعة، وان شاء الله غتولي راجل ديال بصح. شوفي يا لاله، انا الله ما عطانيش الولاد، وولدك البارح عز عليا وزاد دخل ليا لخاطري ملي شفتو دار معاك داك التصرف البارح وتيتقاتل باش يشري لك الدواء. خصك تفتخري به، راه نعمه الرجولة. الله يرحم الوالدين سيدي، كما وقفتي معانا الله يجيب ربي يوقف معاك. امين يا لاله. مرحبا سي عبدو، يلا معايا يلا نوريك المحل. صافي الله يعاونك يا لاله. بسلامه سيدي، الله يعاونك. واش شريفه، واش منيتك باقا ناعسه ليا؟ انا ناويش تمشي للخدمة، النهار طلع. امالك مصبح عليا على الصباح، على انت خليتي لي الوجه باش نمشي نخدم، كاع صحتي ريبتيها ليا. هي ما غادياش دابا، واش غتبقى ليا تيتينيني في الدار ولا شنو؟ وراه عظامي ضاريني، راه ما قاداش نمشي. وانا دي باراكي من التبوحيط، وعلى الاقل ملي جلستي اليوم واش ديري غير فطور من ناكل، راه فيا الموت ندير الجوع. وباز نيت. عرفت غديري بلا ما نفيقو الجيران ويسمعونا الدراري على الصباح، انا باش نفطر على برا وانتي ارتاحي مع راساتك بلا ما تخرجي اليوم. قولي لي البسطام فين هو؟ البسطام ما عنديش البسطام، وراه خاوي. كيفاش خاوي؟ واخا شوف هاد ال matériel ديالك شنو فيه. بسم الله. ها اللي قالت مدام، وهاد 50 درهم هادي شنو كدير عندك؟ هذيك 50 درهم راه هي اللي عندي، راه ما عندي باش نتقدى. تكذبي عليا ياك؟ شي حشومه لك تخليني اليوم انا مقطوع. شنو باقي هنايا؟ 3 دراهم ونص. عرفتي شنو دابا بيني وبينك؟ هاد 50 درهم هادي بلا ما نصرفها على 2 دراهم ديال الكارو، وهي تبقى عندك هنا 30 ريال باش ديباني بها انت وليداتك. وهي اللي عندي راه خاصني نتقدى بها. وصافي انت شحال فيك ديال الغيط، ما تقديتيش اليوم تقداي غدا، فين كاين المشكل؟ بحال بحال. وزايدون انت دابا جالسة مزيان نيت تصومي اليوم انت وليداتك، راه عندك لاجر. المهم انا مشيت. والله يثبت الاجر. وسير الله ينقيها لك والله يلاقيها لك مع صحاب دعوتك، الله يخلي دار عشتك. ما تخافوش يا وليداتي. ماما على عينك. لا ما فيها والو، ما فيها والو، حيت راه فيها لون زرق. مع النعاس ولدي داكشي واش ولات هكا زرقاء. كتكذبي عليا ماما، هذيك حيت ضربك هذاك. اجي ولدي اجي، هذاك ولدي كيبقى باباك، والله يهدي هادشي اللي غنقول. راسك انا كما بقيت نحملو حيت تيبقى يضربك. والله يهديها ولدي. اجي عندي اجي. ماما انا حبك بزاف. انا بنتي كنبغيك. ولدي عبدو مرتاح؟ عمي دابا تا انا ملي غنكبر نولي نسوق بحالك ونسوق الطوموبيل. ايه ولدي غادي تكبر ويوليو عندك الفلوس وتقدر تشري الطوموبيل وتشري لمك الدواء. ايه ولدي. شد السقف هذيك القهوة راسك اصاحبي وكملتيها. دك وخلي شنو بقى فيها؟ وعدك وخلي بارك عليك. راه انا مصاوبه ليا اونيزوكا شينوي. انوي هذا مبقاش شينوي معاك انت. قلنا اخويا شي disque متمسك. مرحبا خويا العزيز. يا ليام غليام قهرانه وزيد قارنه انت بال disque هذا صاحبي. شنو صافي نحيدو تا هو؟ ها هو خويا مزيانه. وي يا اخي على التقاصر فلسطين، ديما فلسطين حبيبي. تبارك الله هادشي من درتي هاد الحركة هادي فكرتي فيهم، بوسك راسك. فلسطين في القلب هادشي. واحد الافريقي جاي دير راسك ما شفتي والو. ويلي بقات هاد الافريقيا اصاحبي، الله يهديك اصاحبي، وربي اللي عالم بهم ساكن اصاحبي. والعفو انت ما ولاد بلادك وما رحمتيهمش، بقاو الكامونه مين؟ وراه ولاد بلادي حكاره اصلا، خصهم اكثر من هاد الشيء هذا اصاحبي باش تكون عارف انت. حنا عايشين في واحد البلاد، بلاد الحقره. حتى هضرنا معاك درتي لنا فيها محاضرة، انا نزربوا علينا. سير اخويا انا تابعك، انا غنشوف هادشي ديالك فين يوصلنا. Mon ami ça va bien؟ Ça va très bien يعني عشيري. انت خيي جمك راه كيهضر بالعربية. انت مغربي عشيري. الله يتزواون هذا. الله يحفظك. هاني يا حبيبي. صافي سير راه ريح. تتقعد ما ريح ريحه. سليتو سليتو. يلا نمشي وصاحبي، يلا نمشي. عبدو عرفتي مال الدري تيجري مسكين وسط الشانطي. عمي داك الولد راه كنعرفو، صاحبي يوسف. وقف وقف. يوسف مالك كتجري؟ لا والو غير هربت لجده. كيفاش هربتي لجداتك؟ وفهمني. انت من بعد ونعاود. طلع طلع ولدي حيد من الشمس، طلع. ولدي ياك لاباس؟ مالك هربتي لجداتك؟ لا والو عمي، ماشي شي حاجة. ولدي عبدو واش صاحبك هذا؟ عمي راه صاحبي، شو هو عنده مشكل كبير، واخا يمشي معانا. مرحبا، يمشي معانا، ولكن في الطريق عاود لي علاش هربتي لجداتك. صافي؟ صافي عمي. صافي. هاد السيد واش بوك؟ لا راه كنعرفو، وراه راجل الله يعمر ليه الدار، عنده محل ديال الميكانيك، ان شاء الله نمشيو ونخدمو عنده انا وياك. صافي اسكت نلاحقو. صافي حنا نشوفو ال plan ديالك فين يوصلنا. فين انا؟ فين انت؟ انت في الجردة تتسارى. ما كاش شنو وقع لك؟ شكون نتوما بعدا؟ معاك البوليس الشريف. نوض نوض بعدا، نوض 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 بشوية هاك، نوض بشوية بشوية. الشاف ما كاين ما نخبي عليك، كنت خارج نتسخر نجيب الوليدات ما ياكلوا، واحد جوج ما عرفتهم منين تسلطوا عليا، داو لي رزقي والتليفون تا هو. الشاف انت تعرف هاد الجوج هادو؟ عاقل عليهم الشاف، واحد مزعر شعرو جا شدني من اللور تا جيفني، والاخر قصير عليه شوية هزني من رجليا شوية، بداو كيخبطوا ليا فوجي، من تما بقيت عاقل على والو الشاف، توقفتوا عليا نتوما. واخ هز معاك la carte بعدا ولا داو تا هو؟ لازم نتاكد الشاف نشوف. يا الشاف قول لي انت بعدا شتك دوز من هنايا وانت عارف هاد البلاصة خايبة وخاويه، فين كتسكن انت بعدا؟ الشاف انا كنسكن غير زنقة خروبه، انا راه ما عنديش مع المشاكل نهائيا. انا الشاف ما كندير حتى شي حاجة. ما عندكش مع المشاكل؟ الشاف والله ما عندي مع المشاكل، وانا راه كنمشي غير حويطه حويطه. الشاف وداك خونا اللي كنت تشرب معاه جيت البحر اللي ضربتيه ونشرتيه بقرعه وخليتيه منشور تمايا، شكون هو الشاف؟ اقسم بالله والله تا حطوا عليا البطل الشاف، انا ما كندير حتى شي حاجة، واي واحد سولتي غايقول لك داك السيد درويش الشاف. حنا اللي هضرنا معاه ما تيدير حتى شي حاجة، زيد معنا. ما فينا نمشي معاكم الشاف، ما دير والو، ما دير حتى شي حاجة الشاف. شوية الشاف ريح تقعدش معانا، ريح بارك الله. انت باش بركة من الطيران، انت باش اصاحبي بركة من اللبسه على الخير. الصباح شنو ندير مع هادشي ديال ولاد الناس، ما بغيتيش تريح مزيان. بشوية الشاف، مانيش داير لي هاد الحالة كاملة الشاف. اسكت هنينا، اسكت هنينا هنينا وزيد معانا. وليداتي ها المحل، يلا هبطوا. مرحبا بكم وليداتي، زيد. اليوم غتعلموا اول درس اللي هو اول حاجة انت غتمسح السوارت وانت غتستفهم، خاصك تحفظ النوامر ديال السوارت وانت عاوتاني، فهمتوا؟ المهم انا غادي نمشي la ferraille دابا نجيب واحد البياسه، انتم هنا في المحل. عبدو نعول عليك انت وتا انت، صافي؟ الا جا سول عليا شي واحد قول لهم راه مشى غير لهنا وغادي يجي، صافي؟ صافي. يلا تبارك الله عليكم. سمعتي دابا شنو قال؟ نعول عليا انا هو الرئيس ديال الدار. ياك السي، كل واحد يخدم على راسو. صافي خدم من الهضرة. يلا خويا دوز السيارة ديالك، الله يرحم باك راه واجدة، جيب معاك الامانة. لعب اخويا عبد الرحيم. وفين اخاي مزيان؟ الله يحفظك ويجزيك اخويا عبد الرحيم. دير ماشي حركة. اللهم لك الحمد اخويا عبد الرحيم. الحمد لله. شوف واحد جوج دراري هما جبتهم معايا جداد. الله يسهل عليك. لا كون هاني اخويا عبد الرحيم. صافي لا كون هاني. الله يسهل عليك. صافي هسه كون مرتاح. الله يسهل عليك. الله يحفظك. قول لي يا يوسف اش غدير مع جدك؟ كره مسكينه كتقلب عليك. جده هذيك هي اللي ما تذكرهاش ليا، كانت مدوزه عليا العذاب اصاحبي. شتي ديك المرة اللي جات عندنا البارح لما اللي قلت لك سير، هذيك كتكلمني من عندها ب 100 درهم كتقول لي جيب 200 درهم، والحماق هذا. وقت كتقول لي اخي عبدو دابا انت رجع عندها. وعطينا سيدي الحل، غتعيش في الزنقة مثلا؟ ما عندي ما ندير اخي عبدو، ولا اخي نشوف المعلم لا بغى يخليني نبقى نبات في السد. شوف ما تقول للمعلم والو، غتمشي تعيش معايا، اصلا عايشين انا والوالدة، وانت خيرك سابق عليا، ما نقدرش نسمح فيك. لا لا خويا ما نزيدش عليك، خليك مكافئه انت والوالدة، ولا نشوف مع الراجل بغى يخليني نبقى نبات في السد. ما كاين لا راجل لا والو، غتمشي معايا للدار. انا مشيت معاك كاع، امك ما تقول والو. ما تخافش الوالدة ضربها على حسابي، وانا البارح عاودت لها. صافي مشات عشيري وخدم خدم قبل ما يجي المعلم او النهار اللي انا جالس. امسح مزيان رانا هو المعلم ديالك. هاي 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 راكم خدامين. بارك عليكم اليوم. سمعوا وليداتي، اجيو لهنا. زيد حط داكشي اللي في يدك. سمعوا بعدا اول حاجة تدخلوا تغسلوا لي هاد الوجه. هاي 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 زعما راكم خدمتوا، سمعتوا؟ سيروا غسلوا يديكم. هاك بعدا واحد البركة، هاك هاك انت هادي، هاك انت هادي. شوف وهادي ديها لماماك ولا راه صيفطها لك المعلم. صافي يلا سيروا تغسلوا. شي يا صاحبي دبرنا على راسي، اش قلت لك؟ oui يا صاحبي حسن داك مسح ديال الطوموبيلات يدي كيطيبوا. تغسل دابا طواليت طواليت ديري كالحمرا قبر وسلام سلام سلام عاد. الراجل هذا داك الراجل دريويش تعاون معنا ودبر علينا ملك. وركبتاك في الطوموبيل اصلا، حتى حنا شو عندنا طوموبيل ومشروع داكشي ان شاء الله. زيد دراري مشاش المدرسة نضرب الشوايه ديال الحوش. هذا نضرب لك انا المقابل باغي يضرب شوية الحوت. وياه اخي المعقودة الحوت. الله فينا صاحبي بلا متكا. الدراري مشي هذاك هو خونا ديال البارح. والله حتى هو. الدراري غنتلبدوا لهم هنايا. اش نقول لك هذه الحوله فين كنتي كتسكن؟ راه واخا تبان لك هكا راه ماليها ظريفين وكيتهلاو فيه. فين عشيري عقلتي علينا؟ اش بغيتو عندي عاوتاني؟ عبدو شكون هادو؟ ماك صديقي هانيه وانت هانيه. يوسف ريحي خوتي راه ما عندي حتى ريال. ما عندكش ريال؟ يلا نصلي بودي. صافي اخي عبدو نصلي مخ. والله شي غنعذبكم. اويلي قالك الحمى بخير. اويلي اش بيخرجوا لنا دوك الثلاثة، خرجوا لنا في عودنا. اجي جاي الدار. ماما. ماما. جيتي ولدي؟ شكون اللي جا معاك؟ يوسف زيتي. هذا راه هو الدري يوسف اللي كنت عاودت لك عليه. السلام خالتي. السلام، مرحبا بك ولدي. دخل انا عند سالي ونجي لعندكم. دخل. واخا. زعما داير فيها كتحشم. صافي هنينا. قلت لك الوالدة ظريفة. قول يا ولدي كي دوزتي نهارك؟ بخير. حتى داك الراجل تعامل معنا مزيان. كيفاش تعامل معكم مزيان؟ حتى هاد الولد خدم معاك؟ خدم معانا. المهم طلبك واحد الطليبه، هاد الولد هذا ما عنده فين يعيش، يقدر يبقى يعيش معنا؟ عافاك. يعيش معانا؟ علاش ولدي؟ ما عندهمش دارهم؟ هاد الولد هذا عنده ظروف صعيبة. عاود لها اخي يوسف، ما تحشمش، دايرة بحال ماماك. عاود لي ولدي ما تحشمش. ما عندي ما نخبي عليك خالتي، من نهار عقلت على راسي وانا كناكل بوحدي، كنبات بوحدي، عايش غير انا وجداتي. وملي كبرت بدات كتكريني لواحد المراة. البارح ملي تلاقيت مع عبدو عاود لي عليك وانا نعطي دوك الفلوس اللي كانوا عندي. وملي رجعنا ديك المراة شكات بيا لجده وخلاتني بالجوع وبيتاتني في الطوارئ. والصباح ملي فقت وانا نهرب. يا الزغبي، عيشتك حر من عيشتنا، ولكن ربي كبير ما كيسد الباب حتى كيفتح البيبان. صافي يا ولدي ما تبقاش مقلق، اعتبرني من دابا انا هي ماماك وباباك وفيا كلشي. شكرا خالتي. ونوض وقيلا فيكم الجوع، نوض نوجد لكم ما تاكلوا. صراحة ماما انا فيا الموت الجوع. صافي نوض نوجد لكم ما تاكلوا. دابا صاحبي انا ما بقيتيش انت صاحبي، وليتي خويا. قبل ما توجد لنا ماما الماكلة طلع نوريك واحد المنظر في السطح، انا متاكدة يعجبك. ونوضي دابا. يلا. واو على منظر واعر. لا تبان لك المنظر باقي مشي الجر. ويه واعر، ولكن باينة ديال الوالدة ماشي ديالك انت. طبيعة الحال تكون ماشي ديالي، باينة ديال الوالدة. وجيب جيبك يا جوره وريني. اخويا عبدو، انا اليوم فرحان، اول مرة نحس بهذا الاحساس. انا ولات عندي عائلة ولا عندي خويا، عمرنا نتفارقوا خويا. حتى انا عندي نفس الاحساس. هاد البلاصة كنت نطلع ليها وانا بوحدي، ودابا طلعت مع خويا. شبو المعطي تعامل معنا اليوم وخدموا معاه. اخ اجي حقه، ما عطيتيش الوالدة الامانة اللي عطاك. مشات لي من بالي يا صاحبي. وعاونا عليك بكري. ونوض نوض، انت استحليتي عجباتك الزرده. نوض.